بقول لك بص الفيديو ده. بص الفيديو ده. شفت. ايه ده؟ هو ايه اللي شفته؟ طب ايه المشكله؟ شوفه معايا تاني. ليه تكسفني وتقول لي شفته؟ اتفرج معايا لو سمحت. ماشي. ايه ده؟ انت بتضحكش ليه يا فتحي؟ ما انا اتفرجت عليه وضحكت لاول مره، هضحك تاني ليه؟ يعني انت ضحكت من غير يا فتحي؟ لما هو الفيديو حلو ما استنيتش لما تروح البيت اللي تتفرج معايا عليه. هضحك ايه؟ طب ما افرضت مثلا هعمل لايك على الفيديو قبل ما اتفرج على اخره، افرضي في اخره حاجه وحشه يعني. كنت هغمض عيني. ما انت كنت هتتهميني بقى بحاجه قليله الادب. لو سمحت اتفرج معايا. ماشي. واعمل نفسك ان انت ما تعرفوش. حاضر. ايه الاوفر ده؟ بتفاجئ بضحك. فتحي انت بتمثل. هو فيها ايه يا فتحي لو انت عملت نفسك ان انت ما تعرفوش؟ ايه المشكله؟ هتتعب في حاجه؟ هو كل حاجه انا اللي لازم اقولها؟ خلاص مكبره الموضوع، ما كانش فيديو هو. هتفرج هو اضحك عادي. ماشي. استنى بس، هو ممكن ايه يحصل لهم في الاخر؟ مش عارف. ما انا مش عايز هو احرق انت بتضحك على ايه؟ دي كده المشهد ده مش بيضحك. ما انا ما ينفعش اقول لك حتى برضه هم ايه اللي هيحصل هحرق لك الفيديو. ما انا بعمل نفسي ان انا مش فاهم الفيديو. انا مش فاهمك. انت عايزه ايه مني؟ فتحي انت بتكلمني كده ليه؟ لا يعني مش كفايه انت اتفرجت على الفيديو من غيري؟ دي مشكله ثانيه دي. شكرا يا فتحي، شكرا. انت اصلا لو كنت بتحبني ما كنتش اتفرجت على اي حاجه من غيري. انا لما حاجه بتعجبني بعمل عليها لايك او لاف عشان نشوفها مع بعض. في انت مكبره الموضوع ليه كده؟ شفت انت بالنسبه لك كل حاجه مش مهمه. هو فيديو الجواز بتاعنا ده فيديو عادي، ريلز عادي. هو ايه اللي عادي؟ شفت كل حاجه بتستهون بيها ازاي؟ بتستهون بمشاعري. مشاعرك؟ انت مكبره الموضوع ليه كده؟ الموضوع كبير قوي معاكي كده للدرجه دي؟ طبعا. خلاص يا ستي، ليكي عليا ان انا اقفل الباقه بتاعتي، مش هتفرج على فيديوهات اللي هنا. تمام؟ ماشي خلاص يعني خلصانه؟ خلاص ماشي. اي كده. بص الفيديو اللي بعده ده. ما انا حلو. ايوه جميل قوي. جميل. يا ولاد الذين، بينزلوا فيديوهات من امتى الناس دي؟ على اساس ان انت ما تعرفهمش يعني. لا اول مره اشوفهم. حبيبي والله. امال انا شفتك عامل لهم لايك امبارح ليه؟ ايه؟ ونفس الفيديو ده كان اختبار وانت سقطت فيه. الفيديو ده انت اتفرجت عليه الساعه 7:30 عندك على الفيس امبارح، وعملت كمان عليه لايك. شفت؟ عشان تعرف انت بتشتغلني وتقولي ما اتفرجتش عليه. عمرك ما هتتغير، هتفضل طول عمرك كداب. حسبي الله ونعم الوكيل.